le pied coulisse. Le pied coulisse هو واحد l'instrument de mesure très important en mécanique. Définition. Le pied coulisse ou calibre à coulisse est un appareil de mesure des dimensions par lecture directe sur une règle ou un vernier. pied coulisse ولا calibre à coulisse donc عندهم نفس إما تلقاو اسم pied coulisse وإما تلقاو calibre à coulisse. هو واحد الجهاز ديال القياس ديال العبارات اللي تعطيني العبار ديريكت بلا ما نحتاج انني ندير علاقات ديال المات. تنستعمل فيه اون ريغل، تنستعمل واحد المسطره فيه وواحد لو فيرنيي باش يعطيني العبار. Partie principale. Le pied coulisse se compose de هاد البيي كوليس مكون بزاف ديال الاجزاء. ريغل غرادوي هي واحد المسطره اللي تتكون مدرجه بالميليم، اوكي، بحال هنايا عندي 0.1 سنتيم ومدرجه ما بين تدريجه وتدريجه عندي ميليم، وهي تعطيني العبار، هي اللي تعطيني العدد الصحيح الطبيعي في العبار. باك فيكس، باك موبيل، هاد لي دو باك هما اللي تيقبطوا ليا لا بيس ديالي. كوليس هو ديك السكه اللي تيمشي عليها لو فيرني. فيس دو بلوكاج هو اللي تيفيكسي ليا هذاك لو باك موبيل. لو فيرني هي ديك المسطره اللي لتحت اللي تعطيني الرقم اللي مورا الفاصله، يعني العدد العشري في العبار. La lecture des verniers. La précision des résultats obtenus dépend essentiellement du nombre de gradations portées sur les verniers qui peut être. الدقة في العبار مرتبطة أساسيا بعدد التدريجات ديال هذاك لي فيرني. Par exemple, vernier à 1 sur 10 de millim. 1 sur 10 est égal à 0,1 millim. Le décalage entre la première gradation du vernier et celle de la règle 1 sur 10 est égal à 0,1 ملم. معناها أن عندي الفيرنيي مدرج ب10 تدريجات، يعني باش يديبلاصا ليا الزيرو اللي كاين عندي في الفيرنيي من واحد التدريجة كاين في لا ريغل الفوق حتى التدريجة اللي من بعدها خاصو يدوز ليا ب10 تدريجات. علاش تنديرو 1 sur 10 تساوية 0.1، يعني ما بين تدريجة والتدريجة في لي فيرنيي عندي 0.1 ملم. Deuxième type, vernier 1 sur 20 de millim est égal à 0,5 millim. Le décalage entre la première gradation du vernier et celle de la règle 1 sur 20 est égal à 0,05 millim. معناها أن هذاك لو فيرنيي مدرج ليا ب20 تدريجه، يعني باش يتحرك ليا لو زيرو ديال لو فيرنيي من واحد تدريجه في لا ريغل التدريجه اللي موراها خصو يدوز ليا ب20 تدريجه. علاش 1 sur 20 est égal 0,05، يعني ما بين التدريجه والتدريجه اللي كاينه عندي في هاد لو فيرنيي لتحت هي 0.05 ملم. Troisième type, vernier au 1 sur 50 2 mm est égal à 0,02 mm. Le décalage entre la première gradation du vernier et celle de la règle 1 sur 50 est égal à 0,02 mm. معناها أن الفيرني مدرج ب50 تدريجة، 1/50 تتساوي 0.02، معناها ما بين جوج تدريجات في لي فيرني عندي 0.02 ملم. لا ليكتور دي فيرني، كيفاش غادي نقدروا نقراو في لو فيرني؟ في حالة الا كان عندي ان فيرني و 1 sur 10 le zéro des verniers est en face d'une gradation de la règle. معناه ان تناخذ لو زيرو ديال لو فيرني وتنشوفوا فين محصور ما بين التدريجات ديال لا ريغل، وتناخذ عدد التدريجات وتناخذ تدريجه اللي قبل لو زيرو. في هذه الحاله عندي 38 تدريجه. Lure sur la règle le nombre de millim correspondant à cette gradation. donc تنقرا في هذيك المسطره العدد الصحيح الطبيعي اللي تيكون بالميليم. هاد الحاله عندنا 38 ملم. من بعدها تندوز العدد العشري. Lire sur la règle le nombre entier de millim devant le zéro du vernier. Repérer la gradation du vernier qui est le mieux
alignée à une gradation quelconque de la règle. La gradation du vernier indique le dixième du millième. معناها أن ملي تنقرا العدد الصحيح لا ريغل تندوز نخدم بلو فيرني وتنحاول نشوف فين عندي الكوانسيدونس، يعني فين عندي التطابق ما بين شي تدريجه اللي عندي في الفيرني مع تدريجه اخرى اللي تكون في لا ريغل. ابخي تنحسب عدد التدريجات اللي عندي وتنضربها في اش من نوع ديال لي بيكوليس اللي كاين. دونك في هذه الحاله عندي 1 sur 10 صافي دير عندي 0.1 ملم. عدد التدريجات اللي كاينين عندي لتحت دونك هما 8 ضربتها في 0.1 عطاتني 0.8. فيرنيي او 1 sur 50. Donc lire sur la règle le nombre entier de millim devant le zéro de vernier. تنشوف الزيرو ديال تحتاني فين محصور بالنسبه للفوقاني وتناخذ اصغر عدد ديال التدريجات. دونك في هذه الحاله عندي زيرو محصور ما بين 6 تدريجات حتى 7. دونك تناخذ 6 تندوز العدد العشري اللي موراه. Repérer la gradation du vernier qui est le mieux aligné à une gradation quelconque de la règle. ابخي تنحاول ريبيري اولا تنحاول نمعلم شي تدريجه ديال الفيرني مع شي تدريجه اللي كاينه في لا ريغل اللي يكونوا في نفس الخط. Lire sur les vernis le chiffre situé devant les gradations alignées. Ce chiffre indique le nombre de 1 sur 50. Comptez le nombre de divisions après le chiffre et le multiplier par 0,2. L'on obtient 1 sur 100 000 correspondant à la cote mesurée. تنحسب عدد التدريجات اللي كاينين عندي في لو فيرني وتنضربهم 0.02 لان عندي 1 sur 50 هو النوع ديال البيكوليس اللي غنخدم به. 6 هي العدد الصحيح الطبيعي اللي عطاتو ليا لا ريغل و 0.56 هو العدد العشري اللي تيعطيه ليا لو فيرني وتنجمعهم باش تعطيني القيمه ديال هذا تعطيني القيمه ديال هذاك العبار اللي خديت بالبيكوليس. ديفيرون تيب دو بيكوليس. بالنسبه لي بيكوليس كاين عندي بزاف. دونك بيكوليس افيك بيك نورمال. هاد البيك لي ديامتر انتيريور ولي ديامتر اكستيريور ولكن ما تيقدرش يعبر ليا لو بروفوندور. باغ كونطخ بيكوليس افيك بيك فان يقدر يعبر ليا لي ديامتر انتيريور لي ديامتر اكستيريور وكذلك لو بروفوندور دو باس. troisième type هو لو بيكوليس افيك كادرون. دونك في بلاصه اون ريغل عندي واحد ليغوي هي اللي تعطيني هذيك لا فالور. كاتريام بيكوليس نيميريك هو تعطيني لا فالور ديريكتومون في ان موديل خاص بالعباره ديال لي دون ديال لي زونغروناج. بيكوليس ا هوت بريسيزيون. بيكوليس سبيسيال بور لي غورج انتيريور وكاين عندي ان بيكوليس لي سبيسيال بور لي غورج extérieur. Différentes utilisations de calibre à coulisse ou bien pied coulisse. Le pied coulisse يقدر يعبر لي les mesures extérieures يعني العبارات الخارجيه، les mesures intérieures يعني العبارات اللي كاين لداخل، كذلك le décrochement يقدر يعبر لي le profondeur يعني العمق، ويقدر يعبر لي كذلك les gorges. méthode pour effectuer une mesure. كيفاش نقدر ناخذ واحد العبار. le nettoyage c'est nécessaire notamment l'intérieur des becs. يعني ملي تناخذ هذاك لو بيكوليس ديالي خصني ندير له نيتواياج ديال هذوك لي باك ديالو. les deux becs étant en contact, vérifiez que les zéros sont alignés et que le 1 sur 10 et que le 10 du vernis est aligné avec le 49 de la règle. ملي تناخذ هذاك لو بيكوليس تنسد هذوك لي دو باك ونتاكد من ان هذاك لو زيرو ديال لو فيرنيي يكون منطبق مع لو زيرو ديال لا ريغل الفوق. amener les becs du pied-coulisse en contact avec la pièce à mesurer. تنجيب هذوك لي باك ديال البيكوليس وتنحاول نشد لا بيس سيغيمو ديريمون en vérifiant que les becs sont bien en appui. تنزير شويه هذوك لي دو باك على لا بيس ديالي. لي موبيليزي لو باك موبيل على دو لا فيس دو بلوكاج. تنزير هذاك لو باك موبيل باغ ان فيس دو بلوكاج باش هذوك لي باك ما يتحركوش من بعضياتهم.
lire sur la règle le nombre de millim entiers situé à gauche du zéro du vernier. تنقرا في la règle ديالي هذاك العدد الصحيح الطبيعي. Recherchez sur le vernier la gradation qui est dans le prolongement d'une gradation de la règle. Après نشوف فين عندي شي تدريجة ديال الفيرنيي منطبقة مع تدريجة ديال la règle. Comptez le nombre de gradations situées entre le zéro du vernier et la gradation trouvée. تنحسب عدد التدريجات اللي كاينين ما بين زيرو ديال الفيرنيي وما بين هذيك التدريجة اللي لقيت. Le nombre de gradations trouvées multiplié par 0,02 nous donne la fraction de millim correspondante à la cote mesurée.